حلوة مو هيك. انا طلبت من بابا انه اعمل هيك عشان بعدين نكبرها. بعدين لما بصير انا قاعد باوضتي هذا افتح واسكر الباب من الموبايل. بس هلا خلينا بس نشوف كيف تنعمل. تفضلوا معنا على الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في موضوع الأبواب، الموضوع واسع جدا، لأنه بموضوع الأبواب أشكالها بتختلف، وكل ما اختلفت أشكالها بتختلف الحركة الميكانيكية اللي بتحرك الباب، وبتختلف علبة السرعة اللي بتحرك الحركة الميكانيكية اللي بسموها الجير بوكس. وكل ما اختلفوا هدلون الاثنين بتختلف تفاصيل العمل بكل باب تقريبا أو بكل موديل تقريبا. لكن بالمحصلة أنا برأيي الشخصي آلية العمل هاي الميكانيكية مثل آلية العمل الميكانيكية اللي بقلب السيارة. فمثلا بالسيارة لازم مبدأ العمل تبعها يستند على أنه يكون فيها محرك يحرك السيارة، ويكون فيها دواليب أو عجلات تستند عليهم السيارة، ويكون فيها نظام دفع، ويكون فيها نظام فرمل. بس يكتملوا هدلون كلهم بصير اسمها سيارة. إذا ما اكتملوا ما بيكون اسمها سيارة. ومع هذا بتختلف الأشكال تبع السيارة من سيارة لأخرى، وميزات من سيارة لأخرى، ولكن مبدأ العمل ثابت. بموضوع الأبواب نفس الشيء. الأبواب أشكالها كتير ونماذجها كتير، ولكن مبدأ عملها واحد تقريبا كمبدأ. يعني بمعنى آخر في عنا قلب نابض لهي العملية أو لهذا النظام اللي هو المحرك، وعنا علبة السرعة اللي هو الجير بوكس مع الحركة الميكانيكية، وعنا نظام الحساسات، وعنا نظام التحكم. هدلون الأنظمة كلهم موجودين وثابتين رغم اختلاف الأبواب واختلاف أشكالها واختلاف آلية العمل تبعها. وهذا الكلام احنا قلناه سابقا بفيديو انترنت الأشياء الحلقة الأولى. احنا اليوم رح نشوف حالة واحدة بس من حالات الأبواب، وهي الحالة اللي طلبها ابني محمد، الله يخلي لكم أولادكم وأحبابكم. ومع هذا إذا في عندكم ملاحظات أو تعليقات، إحنا كلياتنا بنتعلم من بعض، وكلياتنا موجودين بهالدنيا لحتى نتعلم من تجارب بعض. فراسلوني أو اكتبولي بالتعليقات ولحتى نتناقش عن أي حالة إضافية أنتوا بتحبوا تشاركوني فيها. هلأ خلونا نشوف المكونات الأساسية لبابنا اللي اشتغلناه بالتجربة تبعنا. أنا استخدمت الباب اللي هو عبارة عن باب مثل الخزانة أو مثل الخزنة اللي بيحطوا فيها مفاتيح المكاتب بالعادة. وهذا الباب فيه إطار عام للباب، وفيه الجزء المتحرك من الباب، وفيه مفصل للباب، وزي ما شايفين في مفتاح للباب. يعني هو يحتوي على كافة مكونات الباب. فإذا إحنا فكرنا نحركه بشكل أوتوماتيكي، فإحنا محتاجين ذات المعطيات اللي بيحتاجها أي باب، اللي هي المحرك وحركة ميكانيكية وعلبة السرعة اللي هي الجير بوكس وحساسات ووحدة تحكم بالباب. أنا هون استخدمت دارة التحكم اللي هي الراسباري زيرو. الحقيقة إنه كنت أول شيء حابب أجربها، لأنه أنا بالعادة عم بتصل بالراسباري تبعي عن طريق الكابل. فأنا هلأ حبيت أشوف تجربة جديدة بحيث أنه أتصل فيها وايرلس وبنفس الوقت حجمها صغير. وأهم شيء حسيت أنه الراسباري بي 4 حجمها وإمكانياتها أكبر بكتير من أنه تشتغل لهيك حالة. بالنسبة للمحرك أنا استخدمت محرك من نوع المايكرو سيرفو، وهذا المحرك في منه أنواع كتيرة. أنا اللي استخدمته بدور 90 درجة فقط، هي أول شغلة. زائد إنه هو بيشتغل على جهد من 3 ل 7.2 جهد عام. زائد إنه هو ممكن يدفع أو يشغل حمل لحدية 1.5 كيلوغرام بالسنتيمتر، وهذا بالنسبة لإلي كتير مناسب لهذا الموضوع. بهذا المحرك كمان في الجير بوكس، يعني مجهز بعلبة سرعة اوريدي بداخله. وبعلبة السرعة هاي
في حدود للحد الأعلى للدوران والحد الأدنى. يعني بمعنى آخر هو يريحني من أني أركب حساسات بالبداية وبالنهاية، لأنه هو فيه الحد الأعلى بيوقف عنده أوتوماتيكيا للموتور حتى لو الكهرباء شغالة، وفيه الحد الأدنى بيوقف عنده حتى لو الكهرباء شغالة. فهو هاي مهمة الحساسات قام فيها بالنيابة عني. وفيه كمان دارة تحكم صغيرة زائد المحرك، 2 موصولين جنب بعض أو مع بعض. هو كل المحرك صغير، يعني حجمه تقريبا سنتيمتر ب2.5 سنتيمتر مكعب تقريبا، فهو حجمه صغير كتير، ولكن فيه كل هالإمكانيات هاي. دارة التحكم مهمتها تحدد النبضة القادمة من الراسباري كنبضة ديجيتال وتحولها لتصير متزامنة مع النبضة التماثلية، ويصير الحركة بالمحرك أسلس. هي مهمة الدارة هاي بهالشكل. هذا بالنسبة لمحرك السيرفو اللي أنا اشتغلت عليه. تبقى عنا الجزء الأخير في الحركة الميكانيكية، وهذا الجزء هو اللي بده يوصل بين الجير بوكس أو علبة السرعة مع الجزء المتحرك من الباب لحتى يقوم بتحريك الباب كاملا. والحقيقة أنه بهذا الجزء زي ما نكون شايفين أنا اشتغلته يدويا بأدوات يدوية بسيطة، مشان هيك ما طلع زي ما أنا حابب يطلع، لكن بالمحصلة هو قام بالمهمة وأدى الغرض. الآن بعد ما تعرفنا على الأجزاء الميكانيكية كاملة، اسمحوا لي نقعد مع بعض وتجيبوا كوب من الشاي أو الماتشا أو أي شيء بتحبوا تشربوه لحتى تكونوا مركزين تماما معي، ونبدأ بالحالة البرمجية. اتفضلوا معنا على الحالة البرمجية. هلأ أول شيء بنوصل الميموري كارد اللي موجودة بإيدنا أو موجودة بحوزتنا على الأدابتر الخاص فيها، وبنوصلها بجهاز الكمبيوتر تبعنا. وأنا هون مستخدم الميموري كارد اللي هي 32 جيجا بايت. بعد هيك بنختار نظام التشغيل اللي احنا حابين نشتغل عليه. ممكن تختار الراسباري ديسكتوب، وممكن تختار الراسباري بدون واجهات. أنا بالنسبة لإلي راح اختار الراسباري بالواجهات السوداء، يعني بدون واجهات. من هون وبختار الميموري كارد وبقول له كتابة، وبنتظر عليه لحديت ما ينتهي، وبرجع لعندكم بعد منه. زي ما احنا شايفين هلأ انتهت عملية تنصيب النظام على الميموري كارد وطلعت لنا هاي الرسالة. الآن الخطوات القادمة هي عبارة عن تكرار لخطوات انعملت بالفيديو رقم 4 والفيديو رقم 5 من انترنت الأشياء. وهاي الخطوات كانت عبارة عن تحديث الراسباري لأحدث نقطة، وتحميل الراسباري بالنودريد وحمايته بكلمة سر وباسورد منشان ما أي إنسان يقدر يدخل عليها غير أنا أو الأشخاص المخول لهم بالدخول. لكن الحقيقة أنا عندي تحدي قبل هالخطوتين هدلون، وأهم منه إنه أنا كيف بدي أتواصل مع الراسباري وأنا ما عندي واجهات وما موصولة بكبل شبكة أو كبل إيثرنت، وبنفس الوقت أنا مضطر إني أتواصل معها لحتى أبرمجها. الحقيقة إنه هذا التحدي رغم أهميته لكنه ما صعب. رح ندخل على الميموري كارد وهي بعدها راكبة بقلب الكمبيوتر تبعنا كوحدة تخزين، ورح نروح عندي على المجلد الموجود مسبقا بالكمبيوتر تبعي واللي فيه ملفين، واحد SSH والتاني اسمه wba_supplicant.conf أو configuration. بهدلون الملفين رح نحملهم أو ننسخهم على الميموري كارد اللي لا زالت راكبة بالكمبيوتر تبعنا أو تبعي. بس قبل ما ننسخهم خلينا نشوف شو موجود جواتهم قبل ما نحطهم بقسم البوت اللي موجود بالميموري كارد اللي بقلب الكمبيوتر تبعنا. بنجرب نفتح ملف ال SSH. الحقيقة ما فيه شيء، هو مجرد انه ملف فقط لا غير.
حتى الاكستنشن او اللاحقة تبعيته ما موجودة. بنجرب نفتح الملف الثاني، رح نلاقي فيه شوية كتابة بتهمنا، وهي الكتابة اللي بهمنا فيها هي القسم اللي بعد النتورك. بعد النتورك مكتوب ال SSID، وبعدين بين قوسين محطوط إشارات X، وهون إحنا أو أنت لازم تعبيهم باسم شبكة الإنترنت المحلية اللي موجودة عندك، وتحت منه موجود ال PSK، وهون بتعبي فيه الباسورد الخاص بالشبكة المحلية تبعك منشان تصير الراسباري تقدر تتواصل مع الشبكة المحلية ويتعرف عليها الراوتر المحلي تبعك. الآن بعد ما عبينا البيانات تبع الشبكة الداخلية تبعنا بقلب الملف هاد، بنسكر الملف وبننسخه وبنروح على البوت اللي موجود بالملفات تبعي أو بالماي كمبيوتر، وبحطه بقسم البوت اللي هو بالميموري كارد اللي بدي أروح أحطه على الراسباري، وبرجع مرة تانية باخد ملف ال SSH، أو أقول لك ممكن أنسخهم 2، نعم، سحبة واحدة وأحطهم بنفس المجلد أو بنفس الميموري كارد مرة واحدة، نعم، لأنه موجود قبل منه طلب الريبليس، رح أقول له ربلس لي إياهم أو صلح لي إياهم. بهالشكل حطينا الملفات الأساسية اللي ممكن أتواصل فيهم أنا مع الراسباري عن طريق الشبكة الداخلية تبعي. هلأ بعد ما عبيت الملفات هدلوم بقلب الميموري كارد، بنزع الميموري كارد من الكمبيوتر وبركبها بالراسباري وبقلع على الراسباري. أثناء إقلاع الراسباري بدخل على الراوتر تبعي اللي هو على العنوان 192.168.70.1. هذا الراوتر تبعي أنا، بس الراوتر تبعك أنت الدخول عليه رح تدخل عن طريق مركز الشبكة، ومن مركز الشبكة بتعرف الجيتواي تبعك شو هو وبتدخل عليه. وإذا حابب تعرف تفاصيل أكتر، أنا حاكي عن هذا الموضوع بإنترنت الأشياء الحلقة 12، ومفصل بالضبط أنت كيف ممكن تعرف الاي بي تبعك بعد ما استخدمت كلمة السر والباسورد الخاصين بالراوتر تبعي. بدخل على الراوتر وببحث على شيء اسمه أو على بروتوكول اسمه DHCP اللي هو Dynamic Host Configuration Protocol، وبالDHCP بدور على شيء اسمه الكلاينت ليست DHCP أو كلاينت DHCP حسب الراوتر اللي عندك. بهذا القسم زي ما أننا شايفين راح نشوف جدول بكل الأجهزة اللي الراوتر عم بيعطيها من عنده عناوين، وأنا هون بهمني الراسباري زيرو اللي هي على العنوان 192.168.70.100. هلأ هاي الطريقة هي الطريقة الأسهل، وإذا كان عندك راوتر محترم مثل على راوتر راسباري زي ما أنا عم بحضر هلأ بالفيديو تبعها، فبراوتر الراسباري زي ما احنا شايفين هذا عنوان الاي بي تبع الموبايل تبعي، بس بضغط على السيت ستاتيك وبقول له سيف وابلاي، رح يحفظ لي العنوان هاد عنده على انه هو عنوان اي بي ثابت. هلا بما انه زمن الفيديو اعتقد اصبح مكتمل، فهلا انا رح احاول بعد الفيديو اكمل الخطوات اللي انعملت بالفيديو رقم 4 ورقم 5 من انترنت الاشياء، ونشوف ان شاء الله مع بعض بالفيديو القادم كيف بدنا نكمل حالة البرمجة الخاصة بهذا الباب. شكرا لكم وشكرا لمتابعتكم، بنلتقي بالفيديو القادم إن شاء الله.